بما ان بزاف اللي طلبوا مني تشكيله من العصائر، فاليوم غادي نقترح لكم ثاني تشكيله. هاد العصير اللي ساهل مالو كيجي لذيذ، كتحتاجوا فيه السكر وواحد حامضه وحبه ديال التفاح وواحد حبه ديال الخيار وشوية ديال النعناع وصافي، هادشي اللي كاين. وبالنسبة للطريقة، كتاخدي ديك حبه ديال الخيار، كتقشريها وكتقطعيها، كتحكي ديك حبه ديال الحامض، طبعا اللي تكوني غسلتيها مزيان، كنحيدو غير القشرة الفوقانيه وكنقشروها مزيان حتى ما كيبقاوش فيها ديك القشرة البيضاء. كنقيوها من ديك العظام اللي كيكون فيها كامل حيت كيطلق المروره. وكناخذ حبه ديال التفاح، يا اما حمراء يا اما خضراء على حسب المتوفر، غادي نحيد لها اللب اللي كيكون فيها. وكناخذ النعناع اللي غسلته مزيان وقطعته. وكندير كلشي في الخلاط الكهربائي وكنزيد السكر ولترو ديال الماء.